أنا حافرك بقلبي إيدال، ناقشتك فيه نقش تماما مثل هدول. ماما زينو حكت لي قصتها. بتعرف أحيانا بحس إنه حرام ألبس لها إياها. ليش؟ حبهم ضل ناقص وما اكتمل، وما قدروا يلتقوا أبدا، وهلأ ذكرى هالحب بإيدي. يعني خايفة إنك تلبسيها؟ ما بتجيب النحس ما هيك؟ لو تفتحي عيونك بس شوفك إنك فتحتي، إنك عم تطلعي بوشي، إنك ضحكتي، وبموت بعدها. أنا رضيان إيدال، الله يشهد علي إني رضيان، ما بتنزل لي نقطة دم. بعرس ابنه، قمنا دبكنا ورقصنا بعرس ابنه، كأنه كانت هالدبكة غصة بقلبه. كان إنسان منيح، كان واضح إنه لساته بحبك، كان بيعرف إنه رح يموت من شانك وهو عم يرمي حاله قدام الرصاص، حتى بالموت مات بحبك. أنا من هون ورايح إذا بشوف حبيبين، أو إذا بسمع لي بشي قصة حب، أو إذا بسمع بغنية للحب رح أتذكره دايماً، لأنه مات من شانك. ماما زينو؟ هالمجرم رجع رح يدفع لي الثمن غالي، رح احرق له قلبه على حبايبه واحد ورا الثاني. مشان الله لا تبكي ماما. خالي أليف حبيبتي، ماما زينو، ماما زينو تعي، إيدال فاقد من الغيبوبة، تعي. ألف الحمد لله، ألف الحمد لله يا ربي. حاضر جمو آغا، فهمت فهمت، يلا يلا الله معك. ألف الحمد لله. هي تعالوا لكم، شوفي ليلى، إيدال، إيدال صحي.